بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الشاكرين، وأثني عليه ثناء المعترفين، وأستغفره استغفار المذنبين، وأشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه ومصطفاه. أما بعد، أيها الأحباب، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأله تبارك وتعالى بمنه وكرمه وجوده وإحسانه أن يتفضل علينا وعليكم بالرحمات، وأن يغفر لنا ولكم وللآباء والأمهات، وأن يجعلنا وإياكم من عباده الصالحين الصادقين. أيها الأحبة، وفي سلسلة هذه المحاضرات كلمتنا هذه الليلة عن دور القدوة في التربية، ونفتتحها بأهمية القدوة. هل الاقتداء والقدوة في التربية للمجتمعات، للبيوت، للأشخاص مهم إلى هذه الدرجة حتى يخصص له مكانا وزمان؟ نعم أيها الأحباب، يتبين ذلك في أن الله تبارك وتعالى قد حث نبيه وهو المؤيد بالوحي، حثه أن يجعل له قدوة يقتدي به، فقال سبحانه وتعالى كما في الأنعام بعدما قال جل من قائل: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. ثم في 4 آيات ذكر الله 18 نبيا، فهذه الآيات من أكثر الآيات ذكرا لأسماء الأنبياء. وبعدها مباشرة قال لنبيه عليه الصلاة والسلام: أولئك، هؤلاء الأنبياء، أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. أي يا محمد، هؤلاء قدوتك قبل أن تبدأ في الدعوة، قبل أن تبدأ في الرسالة، في تربية أصحابك، أنت اقتدي بهؤلاء دعوة ومنهجا وسلوكا وأخلاقا. ثم أيده تبارك وتعالى بتأييده واصطفاه من بين خلقه، فكان صلى الله عليه وآله وسلم يرتسم هذا القرآن خلقا. فلما تسأل عائشة رضي الله عنها عن خلقه قالت: كان خلقه القرآن، أي كان يتمثل القرآن في كل حياته عليه الصلاة والسلام. تبان أيها الأحبة أهمية القدوة في أن الله جل وعلا تعبدنا بها لنبيه ورسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فقال جل وعلا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. هؤلاء الصنف من يرجون الله واليوم الآخر من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، إن قدوتهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك قالها عليه الصلاة والسلام، ويقولها الله جل وعلا على لسانه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، اجعلوني أنا القدوة. لذلك يا أحبة، ليس هناك قدوة مطلقة في أمتنا إلا النبي عليه الصلاة والسلام، وكل يؤخذ من كلامه ويرد كما قال الإمام مالك: إلا صاحب هذا القبر، وهو يشير في المدينة إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الأحباب، إن ديننا كما أسلفت قام على هذه القدوة،
ثم تمثلها صلى الله عليه وسلم، فما كان يكثر الحديث كما كان يكثر الفعل. قيل لابن عباس مرة في الحرم: لماذا لا تكثر علينا، أي في العظات، على أنه بحر متلاطم في كل أنحاء العلم؟ قال رضي الله عنه ابن عباس، قال: كان يتخولنا عليه الصلاة والسلام بالموعظة، أي ليس دائما، وإنما أحيانا. أجل كيف كان يبلغ الرسالة؟ أجل كيف أوصل لنا هذا الدين؟ إنه بالقدوة كان يتمثل. ولذلك انظر معي، لم يشرح الصلاة شرحا زائدا، وإنما قال: صلوا كما رأيتموني أصلي، انظروا إلى صلاتي وصلوا مثلها، قدوة. وفي الحج على أنها أيام وفيها أوقات واسعة، ومع ذلك لم يكثر الكلام، بل هم الذين أكثروا الكلام والفتوى عليه. ففي يوم النحر أكثروا عليه: إني قدمت كذا على كذا، الرمي على الحلق على الذبح، فما كان عنده إلا الفتوى المشهورة: افعل ولا حرج، افعل ولا حرج، 3 كلمات. أجل الحج كيف شرح؟ الحج إنما شرح بفعله صلى الله عليه وسلم في أول مقالة الله، قال في البداية: أيها الناس خذوا عني مناسككم. فكانوا ينظرونه وكانوا يراقبونه، ثم يقتفوا أثره عليه الصلاة والسلام. المسألة كيف كان تأثير هذه القدوة، وكيف كان تأثير فعاله صلى الله عليه وسلم على أصحابه؟ كان أجل تأثير، فتجد أنهم نسخ لأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم، وتجد فعلا أنهم يستحقون خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. كان عليه الصلاة والسلام يقول القول ويتمثله، يأمر بالصدق فيسمى قبل الرسالة بالصادق، وكان يأمر بالأمانة ويتمثلها فيسمى قبل الرسالة بالصادق الأمين، وكان يأمر بالعفة وكان أعف البشر، وكان يأمر بالوفاء بالعهد والوعد، وكان صلى الله عليه وسلم لا يرده عن ذلك شيء. كان يحث أصحابه على الخلق، وكان هو قمة الأخلاق التي يستقي الناس من بحره عليه الصلاة والسلام. هو البحر، من أي النواحي أتيته فدرته المعروف والجود ساحله، بأبي وأمي ونفسي وصلى الله عليه وآله وسلم. ثم سار على ذلك أصحابه، فتجد أنهم قدوات، وينظر إليهم في نواحي الإنفاق، فتجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ينفق نفقة وعطاء من لا يخشى الفقر، فيقتدون به. يخرج أبو بكر من ماله، وعمر من نصف ماله، والثالث يأتي بصرة قد أثقلته، والرابع لا يجد إلا تمرات، كلهم يقتدون به عليه الصلاة والسلام. ثم اقتفى التابعون بالصحابة الأوائل. وهكذا أيها الأحباب، إن مما يعيق القدوة أن يتكلم الإنسان بالكلام ثم لا يتبعه بالفعال، ولذلك مقت الله الذين يتكلمون ثم لا يفعلون. لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. هذا مقت من الله عليكم، أن يكون الإنسان يتكلم بالكلام ثم لا يتبعه بالفعال. ولذلك لا تكثر الكلام ولا تكثر الوصايا على من تحتك من المربين، سواء كانوا طلبة أو كانوا في مؤسسة أو كانوا في المنزل من الأولاد، وإنما اجعلهم يرون فيك قدوة حسنة، مثالا يحتذى به، فهذا أسهل لك وأكثر وقوعا في نفوسهم وفي أخلاقهم. ولذلك لو تمعنت السير وفتشت فيها لوجدت أكثر
ممن برز نجمه وممن أثر تجد أنه مؤثر عليه سابقا. أحدثكم عمن آتي إلى التابعين بمثال عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه وأرضاه، تربية، لكن الجد للأم من؟ عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. ولذلك لما أراد أن يربي الأبناء حتى يقلدوه في كل الفعال ما يسألونه، هم ما يسألون لماذا. ليلة من الليالي بكى رضي الله عنه وأرضاه عمر بن عبد العزيز، فسمعت ورأته زوجه فاطمة بنت عبد الملك وهي ابنة خليفة، فرقت له فبكت معه. فلما سمع الأبناء الصوت وقاموا من منامهم فإذا بالأب يبكي والأم تبكي، فأصبحوا يبكون حتى طلع عليهم الصبح. فلما سري عن عمر بن عبد العزيز قال: ما لكم؟ لماذا؟ كأنه يقول لماذا تقتدون بي حتى في البكاء؟ قال: ما لكم؟ قالوا: لا نعلم إلا أن رأيناك تبكي فبكينا. سبحان الله، المشاعر لها تأثير عجيب أكثر من الكلمات. الصدق إذا علمها الله جل وعلا له تأثير أكثر مما تتكلم به. لا تكثر الكلام. قالوا: رأيناك بكيت فبكينا، رأيناك بكيت فبكينا، فما لك؟ قال: ما هو إلا أني تذكرت العرض على الله جل وعلا فبكيت، ومنصرف الناس يومئذ إما إلى الجنة وإما إلى النار. بكيت من هذه الموقف الذي تذكرته. سبحان الله. انظر إلى السلف تجد المقدمين فيهم مؤثر عليهم بالاقتداء. شيخ الإسلام ابن تيمية الذي شاع ذكره لم يأتي من فراغ، وإنما أبوه شيخ وجده شيخ. حتى مما يتملحون به يقولون كتاب المسودة في الفقه والمسودة، قال تتابع عليه 3 من العلماء كلهم ابن الآخر، شيخ الإسلام تقي الدين، ثم أبوه نجم الدين أو شهاب الدين عفوا، ثم جده تقي الدين. قالوا أولئك الثلاثة تتابعوا على هذا الكتاب. الجد ألف، مات فأكمل الابن، مات فأكمل شيخ الإسلام ابن تيمية، فكان كل منهم يقتدي بالآخر. لما تسمع بابن القيم ترى لم يأتي من فراغ، بل أبوه هو قيم الجوزية المدرسة، أي مديرها الذي كان يعلم وكان يربي هؤلاء. لما تسمع بابن المبارك، لما تسمع بأبي حنيفة أيا كان منهم، فإن أبوه له القصة المشهورة الذي أكل من الحديقة فاكهة ثم تذكر ورماها، وسأل عن صاحب الحديقة ومشى له أيام ليعتذر منه ويستبيح من هذه اللقمة. فتجد أنهم لم يأتوا من فراغ، وإنما من رجال كانوا فعلا قدوات يقتدى بهم. أحبتي، ولا أريد أن أطيل، هذه البيوت التي بين أيدينا أمانة في أعناقنا. هؤلاء الأبناء نحن مسؤولون عنهم أمام الله جل وعلا، فلنحفظ هذه المسؤولية ولنتق الله في أبنائنا. فوالذي نفسي بيده أنهم يستقون أخلاقنا وأفعالنا منا، وعلم الشرع بذلك فكان يحثنا على السلام أول ما ندخل المنزل لإفشاء السلام، وكان يحثنا أن نجعل من صلاتنا في بيوتنا ليتربى منها أبناؤنا، وكان يحثنا على الرفق بالأهل وبالنساء، وأن خيركم خيركم لأهله. وكان صلى الله عليه وسلم خير الناس لأهله بأبي وأمي ونفسه، هو صلى الله عليه وآله وسلم. أمر القدوة أمر عظيم وخطب جلل يجب أن ننتبه إليه، وأن نعلم أن هؤلاء الصغار مهما صغر سنهم 1 و2 و3
وتعتقد أنه لا يطبع فيه شيء ولا يكتب في باطنه شيء فأنت مخطئ. أنت مخطئ. إنه يراك وإنه يفعل مثل ما تفعل. سر كما شئت، ابنك مثلك غالبا، أنه مثل الإنسان. فلنتق الله تبارك وتعالى، ولنعلم خطورة أننا قدوات أمام أبنائنا وبناتنا وفي مجتمعاتنا. ولننتبه إلى شيء عظيم جدا، ألا وهو إن قصرت منا الحيل وكنا ضعفاء كما نحن ضعفاء، فليس إلا أن نبرز أمام أبنائنا قدوات شامخة لئلا يفتقدوها فيذهبوا إلى قدوات سافلة. عندما أحدث أبنائي أنا أحدثهم عن رسول الله عليه الصلاة والسلام، أحدثهم عن الصحابة. عندما أحدث بناتي فأنا أحدثهم عن أمهات المؤمنين وعن صحابة سيد المرسلين. هؤلاء هم القوم وغيرهم لا شيء إلا بقدر ما حازوا من دين الله تبارك وتعالى. عندما أحدث أبنائي وأريد لهم قدوات حية فأعلم أنه قد لا تجتمع القدوة في شخص، ولكن قد تتفرق في أشخاص. فإذا كلمت أبنائي عن القدوة في البذل فلا بأس، أنا أتحدث على سبيل المثال عن الراجحي وأوقافه التي بالمليارات. فإذا كنت أحدث عن قدوة على سبيل المثال في الصلاة فأنظر إلى عابد زاهد يطيل صلاته كما كان الشيخ أحمد الحواشي وأمثاله كثر، ولكنه اشتهر عندنا نحسبه والله حسيبه ولا نزكي على الله أحدا. عندما أكلم عن مثال في الأخلاق فأنظر إلى أحد الأشخاص الذي يعرفه ابني أو بنتي وكان في نظره قمة في الأخلاق، فأقول انظر إلى هذا. هؤلاء والأمة ما زالت ملأى وعلماؤنا كثر، وهذا الفضاء الفسيح يسمح للإنسان أن يجد من القدوات الصالحة، وكل كلامي عن القدوات الصالحة يجد فيهم التأثير لأبنائه. أحبتي، وكلمة أختم بها، ليس كل ما تستطيب به النفس أو يفعله الإنسان أنه قد يصلح لإعلانه أمام الأبناء في سن معين. لا، قد الإنسان يتشبث ببعض الأشياء أمامهم لعلهم أن يفعلوها وإن كان ليس مصرا عليها من فعل الخير، ويتحدث بها قليلا ويفعلها كثيرا ويؤكد على هذا الفعل. وانظروا إلى الساحة تجد الأب المصلي أبناء خلفه والصادق خلفه، والأم التي حسن حجابها بناتها خلفها، وعلى ذا فقس. وكذلك المربين. لأن الوقت قصير فلا أريد أن أطيل، ولكن أسأل الحي القيوم بأسمائه الحسنى وصفاته العظمى العلى أن يجعلنا وإياكم من عباده الصالحين الصادقين الذين تطابقت أقوالهم وأفعالهم. ونعوذ بالله تبارك وتعالى، نعوذ به جل وعلا في عليائه أن نكون ممن يقول ولا يفعل. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يصلح لنا ولكم النيات والذريات. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا وجميع المسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا وأصلح لنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه محمد. وهنا إعلان أيها الأحبة عن محاضرة يوم الأربعاء غدا بإذن الله، وهي للشيخ سعيد بن علي بن وهف القحطاني بعنوان أسباب تآلف القلوب. ومثل هذا العالم الرباني أذكركم بمؤلف له بس، حصن المسلم، الذي يعني ترجم إلى أكثر من 30 لغة وأكثر، وشاع. ترى ما هو بالكتاب الوحيد في الأذكار، ترى واجد، ولكن جعل الله لهذا الكتاب قبول. وله مؤلفات كثر،
وهو أحد علماء هذه الأمة، أقولها وأنا أعلم ما أقول، وهو يجلس على هذا المقعد غدا بإذن الله، لعله أن يعزيكم فيه وفي أمثالي. فأحث على الحضور له، وأحث الناس على الحضور لمثل هذا العالم، فوالله إنها نعمة أن يكون بيننا مثله، ومثله يقتدى به، مثله يقتدى به. اعذروني في قصة قصيرة له. يقول ميدي الشيخ عبد العزيز الماجد، وهو مسؤول عن أوقاف الراجحي، ثم أصبح مسؤول من أحد العشرة متخذي القرار في مؤسسة التسبيع الخيرية، رجل صاحب فكر، الشيخ عبد العزيز الماجد. يقول اتصل بالشيخ سعيد بن علي بن وهف، هذا الكلام قبل أكثر من 12 سنة. يقول أسمع بالشيخ لكن ما قد ملأت عيني برؤيته، وقال باجيكم في المؤسسة. يقول فأخبرت الإخوان، قلت بمجرد يجي الشيخ سعيد بن وهف وأنا ما قد جيت استقبلوه ودخلوه على مكتبي. يقول وجيت الساعة 8 قال أو 9، ودخلت المؤسسة وقلت جاء الشيخ؟ قالوا لا. قال الشيخ يقول بيجي قبل كذا، كيف ما قد جاء؟ حتى هو يستغرب كيف الشيخ يقول باجي كذا ولا يجي. قال أنا قد دخلت لقيت لي واحد جالس على كرسي في مدخل المؤسسة، يقول عليه ثياب رثة حالته لا تقول أن هذا عالم الأمة وكذا. قال ثم رجعت قلت لا يكون ذاك. قال فرجعت له قلت تفضل إيش أخدمك به؟ قال وين الشيخ عبد العزيز الماجد؟ قال أنا. من أنت؟ قال أنا سعيد بن علي بن وهف القحطاني. قال فقلت أقسم بالله أن أقبل رأسك. قال ثم أخذته. فهو مثال ولا أزكيه على الله ولا نأمن عليه الفتنة، لعالم رباني حق. هذا مقعدها غدا. أحث نفسي وإياكم ومن تحبون خلوهم بس يشوفون مثل هؤلاء العلماء. أعتذركم، أعلم أني أطلت، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.